السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنركب النهاردة في اسبرانزا A516 كاسة شاشة ادريان M19 اهو، مع سماعتين ادريان 700 واط بيضاوي، وهنعمل ستاند مع سماعتين في الابواب الامامي سوني 260 واط من غير تويتر. تمام، ده الكاسيت معانا اهو، ده الكاسيت. احنا فكينا الفبر اهو من فوق. المسطرة دي تبقى راكبة هنا في المكان دوت بالطول، وتحوش المسطرة عشان يظهر لك 3 مسامير في الفبراية اللي بنفك فيها ديت اهي تطلع معاك. هنحوش الكاسيت ده كاسيت مربع عادي فلاشة، ودي الفيشة بتاع محتويات الكاسيت، دي الفيشة، وبيجي معاه فريم اهو، ودوت مسامير للربط. طبعا ما يجي معاه ريموت. دي محتويات العلبة بتاعة الM19. زي ما قلنا الM19 يفرق بوصة عن الكاستات 7 بوصة، يعني ده 8 بوصة مش 7 بوصة، بيبقى منظره أشيك. تمام، دي وصلاته من ورا اهي، وصلة صب وفيديو ان وفيديو اوت ووصلة صوت، كل حاجة. جهاز في منتهى الجمال، ادريان M19 بضمان سنة. دي الفيشة القديمة اهي، هنحوش الفيشة القديمة ونركب الفيشة الجديدة. تمام، هنعمل ستاند في العربية اهو كده. احنا طبعا بيجي فيها سماعتين صغيرين هنا، بيضاوي صغير، سماعة يمين وشمال ورا، بيضاوي صغير. وسعنا عشان نركب سماعتين بيضاوي اللي هم الكبار، اللي زي اي سماعة بنركبها. دي اللي بتيجي في العربية سماعة صغيرة بيضاوي مش محصلة حتى سماعة صب. تمام، ده الستاند القديم اهو. وهنعمل حاجة حلوة في الستاند ده بعد كده، هنشوف هنحوش منه حاجة هنركبها على الستاند اللي احنا هنعمله. ده الخشب، طبعا الخشب ده MDF. علمت مكان التوسيع اللي انا وسعته في الستاند بتاعها على الصاج، وحطينا العلامة البيضاوي اهو جوه العلامة اللي انا معلمه. تمام كده، احنا هنحفر بالبنطة للسلاح الاركت عشان يمشي يقطع الخشب. بصوا بقى، الاسطوبة بتاع العربية دي ثابت في الستاند، متبرشم بمعنى صح. فاحنا خدنا الحتة اللي بتنور اهي، هنركبها على الستاند من غير ما نبوظ الستاند ده، من غير ما نبوظ الستاند الاصلي اهو. هنركبها بالمنظر ده عشان لو حبينا نرجع كل حاجة زي ما كانت ترجع. تمام، وادي السماعتين اللي هنركبه 700 AD 700، يعني ادريان 700 واط. دي انضف سماعة في البيضاوي، الادريان 700 قوية اهي. دي اللي هركبها، سماعة ادريان 700. السماعة دي كويسة وعملية وسعرها معقول، تعمل لها 550، من 500 ل 550. وادي الستاند اهو، شايفين منظره بعد ما خلص وقطعنا وركبنا السماعتين اهو كده. احنا ركبناه في الستاند مكانه. شايفين منظر الستاند ورا بقى، والاسطوب راكب اهو. ستاند مفيهوش غلطة اهو. وركبنا سماعتين بيضاوي كبار اهو، وغيرنا المنطقة اللي ورا دي خالص. السماعتين دول بالعربية فيها بيز. شايفين منظر الكاسيت بقى بعد ما ركب.
في منتهى الشياكة اهو. ادريان ام 19. طبعا احنا هنلغي كلمة ادريان دي وهنعملها علامة العربية. طبعا الكاسيت ده ملوش باسورد في الاشعار بتاع الشاشة، ملوش باسورد، يعني مش هيتعبك في الايه، في ظبط العلامة بتاعة العربية. وطبعا لو العربية فيها مالتي هيشتغل عليه لان هو بيدعم الكلام دوت. وفي ميرور لينك، وشغلنا الميرور لينك، والجهاز مع جهاز محترم وفي بلوتوث وكل حاجة، وشاشة 8 بوصة من 7. واديكوا شايفين منظره في الطابلو. بعد ما ظبطنا شعار السيارة هنركب سماعتين المدورين السوني اهم، سماعتين مدورين مقاس 16 هيركبوا في البابين الامامي. سماعتين سوني 260 واط بدون تويتر. اهي السماعة 260 واط سوني، هركبها في الباب اهو. وبعد ما ركبت نسمع الصوت.